تعالى نعمل خلطه حلوه او تتبيله حلوه لفكره الكبه. التتبيله دي بتقول ايه بقى يا شيف؟ والله نجيب لك كبيره شويه، نجيب حاجه ثانيه ونجيب عندنا حبه خل. بسم الله الرحمن الرحيم، حبه خل على حبه ليمون على معلقه ثوم كمان حته، وعلى كمان معلقه هريسه بس مش شط، مش شطه دي زي ما احنا متفقين الرومي دي بتبقى عاديه. واحط بقى حبه مفرومين سبايسي عشان اقلبها اسكندراني قوي بقى. حلو كده اهو، مش كتير عشان بس يبقوا موسطين الدنيا. والتاتش الملح بتاعي بسم الله، سنه شطه حلوه، اكيد كزبره ناشفه، واكيد سن البهار مشكل، واكيد حبه كمون مش كتير عشان ما تبررش، ومن عندي تاتش جوز الطيب على تاتش حبه هيل كده. تمام، اقول لك كده دي خلطه انسى. اسكندرانيه بصراحه هم اللي معلميني السكه دي، هم شطار جدا ودي لعبتهم، ولكن هم بيعملوها دايما في الكبده البقري او البتيلو اكتر. اما انا النهارده هعملها نفس الطريقه ولكن في الكبده الفراخ. ده رقاق بلدي، او نقدر نشتغل بيه عيش سوري او عيش صاج، ايا كان المصطلح دي اللي هم يكون اللي هو العيش ده، فاهمين قصدي ايه؟ زي الرقاق بتاعنا. طيب بيبقى هو جاي اصلا في كسره كده مطرح الراجل اللي هو طالعه من الفرن بيحتنيه كده، شايف الثانيه دي؟ انا هستغل على هذا زي ما انا كده. حلو الكلام، وبالراحه كده بسم الله الرحمن الرحيم هجيب حبه الكبده الحلوين اللي ريحتهم مفحفحه دول، وعليهم تاتش بقدونس لطيف كده، واروح اعمل ايه؟ بص كده معايا يا استاذي، اول حاجه اهو ركز معايا، وراح جاي من هنا كده وراح قافل كده، تمام، وراح جاي الناحيه الثانيه قافل كده. حلو الكلام، بص بقى السمك فين اهو، وراح جاي عامل كده اهو، شوف شوف ادي كده واحد تاني. عايز بقى انسعه على الشوايه في ايديا اهو، عايز امشي الامور على طول برضه في ايدينا باذن الله. تمام، تاني كده تاتش البقدونس اختياري مش اجباري. يلا بينا اهو، بص كده يا فندم، اول حاجه اهي، وراح جاي عامل كده، وراح جاي عامل كده اهو قد بعض اهو، شايفها؟ وراح جاي ماسك كده، انا بقلب اهو، اقلب بالراحه اهو كده اهو، كده كده كده، وراح عامل كده ماسك دي، وراح رايح بيها على هنا مثلا. هنا دي فيها ايه؟ فيها شوايه، فيها طاسه، خدت اللون. بص يا فندم معايا انا قصدي ايه؟ اهو ده اللي انا قصدي عليه. عايز اديله بقى فرشه زبده، فرشه سمنه، دخله الفرن، ماشي. عايز امشيه زي ما هو كده برده ماشي. هرجع تاني للخلطه الحلوه وابدا احشي، واروح عامل كده وعامل كده. ده بقى مع فرنش فرايز، مع بطاطس مشويه، قمر، بطاطس محمره لو حبينا، كل حاجه يعني براحتنا لو حبينا كده. معلش نبص على الفرن بس ايه، تمام، وهنا تمام على ما نخلص. شايف الكلام؟ اخر لقمة، شفت الربع الكبدة الفراخ قد ايه؟ بص بقى اللي جاي ممكن اعمل ايه؟ بصلية حلوة لو عايز ادلع، شوف هنا بقى لو عايز احط قرن فلفل، انا عندي كل حاجة بإذنك يا رب، اختياري مش حاجة إجباري، كل واحد وذوقه. بعمل كده وبقفل كويس، وأهم حاجة لما بعمل الكبدة ما اسيبهاش كتير في صوص عشان خاطر ما تبقاش فيها مية كتير أو الصوص بتاعها. أجي لما أقفل الطبق بتاعي أو العيش الاقي العيش بدا يبوش مني، فدي مشكله كبيره جدا. طيب يلا بينا نغرف الطبق اللي احنا عملناه على الشوايه ده خلاص على طول، دي حاجه خضراء حلوه كده جرنش لطيف، وتعالى على طول من على الشوايه. بسم الله الرحمن الرحيم، بص السندوتش عامل ازاي، مفيش حاجه، سندوتش الكبده. يلا يا باشا، انا عارف ان احنا وقتنا ولكن خلاص على طول.
اشترك في باقات واتشت الشهرية بتبدأ من 14 جنيه و99 قرش، وباقات سنوية بتبدأ من 149 جنيه و99 قرش.